بعد محاولات كتيرة في إني أصحى بدري وأنام نوم عميق بكفاءة كويسة علشان أستعيد قدرتي للإنجاز من تاني، اكتشفت إن في حاجات مهمة جدا لو عملتها تقدر تنام نوم عميق وتصحى بدري كمان. وكان السبب الأكبر في مشكلة نومي هي إني ما كنتش بعمل الحاجات دي، ولما ابتديت أطبقها نومي اتحسن جدا وبقيت أقدر أصحى بدري وأنجز اللي ورايا. فتعالى بقى أقولك إزاي قدرت أظبط نومي. في البداية كده علشان تقدر تصحى بدري وتنجز كل اللي وراك لازم تكون نايم كويس، وده كان السبب اللي دايما مخليني مش عارف اصحى بدري. حتى لو صحيت بدري بكون مصدع وعايز ارجع انام تاني. فابتديت ابحث وادور واجرب اكتر من طريقة علشان خاطر احل المشكلة دي. اول حاجة عرفت ان الانسان بينام من 7 ل 8 ساعات يوميا، وكمان النوم بيتكون من كذا دورة، وكل دورة بتبقى عبارة عن ساعة ونص. بتبدأ الدورة بنوم خفيف، بعد كده نوم عميق، بعد كده ترجع لنوم خفيف تاني، بعد كده نبدأ دورة جديدة نوم خفيف، بعد كده نوم عميق، بعد كده نوم خفيف تاني، وهكذا. فلو انت صحيت في بداية او نهاية اي دورة اللي هي وانت في مرحلة النوم الخفيف، هتصحى فايق ومركز وتقدر تنجز اللي وراك. اما لو صحيت في نص الدورة وهي مرحلة النوم العميق، هتصحى مصدع ومش فايق ومش قادر تعمل اي حاجة وعايز ترجع تنام تاني. علشان كده قررت ان اظبط ساعات نومي على الدورات دي، فقررت ان كل يوم هنام 4 دورات فقط من الساعة 10 بالليل لحد الساعة 4 الفجر، بحيث ان اصحى في نهاية الدورة الرابعة في مرحلة النوم الخفيف، فاصحى فايق واقدر اخلص كل اللي ورايا. ولما جربت كده الموضوع فرق، ولكن كان لسه في مشكلة كمان، وهي ان اصلا لما الساعة 10 بتيجي مش بيجيلي نوم وبقعد اتقلب على السرير وما بنامش. فبكده برضو المشكلة لسه ما اتحلتش، فابتديت أبحث وأدور لحد ما لقيت الحل. وكان الحل هو إني ألتزم ب4 حاجات كل يوم قبل النوم. أول حاجة إنك ما تشربش أي حاجة فيها كافيين قبل النوم ب4 ساعات على الأقل. الحاجة التانية أمتنع عن الأكل قبل النوم ب3 ساعات على الأقل. الحاجة التالتة متعرضش لأي شاشة أو ضوء أزرق سواء تلفزيون أو تليفون قبل النوم ب2 ساعات على الأقل. الحاجة الرابعة أكون على السرير قبل ميعاد النوم بنص ساعة، لأن الإنسان بطبيعته بياخد على الأقل 14 دقيقة علشان يروح في النوم. فابتديت أطبق كل الحاجات دي وبالفعل المشكلة اتحلت، وبقيت عارف حدود يومي امتى بيبدأ وامتى بينتهي، وبناء على ده ابتديت أحط الخطة بتاعتي. وبكده حلينا مشكلة النوم العميق وعرفنا ازاي ننام بكفاءة كويسة. ولكن الحلو ما بيكملش، ظهرت مشكلة كمان وهي المشكلة التالتة، هي ازاي أصحى أصلا لما الساعة 4 تيجي. ابتديت أراقب نفسي ولقيت إن أصلا لما التليفون بيرن بقوم أطفيه وأرجع أكمل نوم تاني. فكان الحل هو إني أعمل حاجة تخليني أطفي التليفون بعد ما أقوم من على السرير. فبقيت أظبط المنبه وأحط التليفون في آخر الأوضة، فأول لما يرن بضطر أقوم من على السرير علشان خاطر أروح أطفيه. فالحركة دي ساعدتني جدا علشان أعرف أقوم من على السرير. فبكده عرفت إن أحل مشكلة نومي بعد محاولات كتير. ولكن هنا يجي سؤال مهم جدا، هو انك استفدت ايه لما بقيت تصحى بدري وتظبط مواعيد نومك؟ من ناحية الاستفادات فكتير بقى، عد عندك. اول حاجة ابتديت احس بنشاط وبركة في الوقت رهيبة، وابتديت اعرف حدود يومي، يعني يومي بيبدأ من الساعة كذا وبينتهي الساعة كذا، وبناء على ده قدرت ان احط الخطة بتاعتي على حسب عدد الساعات اللي بكون صاحي فيها، اللي هي من الساعة 4 الفجر لحد الساعة 10 بالليل. الحاجة اللي بعد كده هي فكرة أصلا إنك تصحى بدري كده قبل الناس كلها والناس لسه نايمة. فكرة جميلة جدا، في الوقت ده هتلاقي هدوء فتقدر إنك أنت تنجز كل اللي وراك في حين إن لسه في ناس تانية نايمة. أنصحك وبشدة إنك تخلي وقت صحيانك الساعة 4 بحيث إن ده يعينك على إنك تقيم الليل. وطبعا تحسين جودة النوم والاستيقاظ المبكر ده فرق جدا في حياتك، وأتمنى إنك أنت تبتدي إنك تطبقه في حياتك من النهاردة علشان تغير حياتك. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش خير الناس أنفعهم للناس، فشارك الفيديو مع أصحابك عشان يستفيدوا زيك. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تحط لايك للفيديو وتشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.